السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم. الله. ما شاء الله. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. سبحان الله. سبحان الله. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. الله أكبر. ما شاء الله. ما هذا الجمال. ما شاء الله. الناس يعرفونكم إن شاء الله. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. سبحان الله. ما شاء الله. ألا إنه بكل شيء محيط. سبحان الله. بارك الله. ما شاء الله. سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين أنه الحق. الله أكبر. ما شاء الله. ما هذا الجمال. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. الله. ألا إنهم في
الله أكبر. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك وعملك. ما شاء الله. إنهم في مرية من لقاء ربهم. سبحان الله سبحان الله. هذا الجمال. أحسنت وأجملت وأكملت. ما شاء الله. بارك الله في صوتك وعملك وعمرك. ألا إنهم في مرية من لقاء صوت القرآن. نعرة تكبير. هذا الجمال. الله أكبر. أيدك الله بروح القدس. ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا
الشيخ محمد الدرنكي شيخ ما شاء الله. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. ما شاء الله. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. العزيز الحكيم. سبحان الله ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. كذلك يوحى إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. الله أكبر. ما شاء الله. ما هذا الجمال. بارك الله في شبابك. ما شاء الله. بارك الله في صوتك. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. بارك الله. بارك الله في الدارين. والذين اتخذوا من الله أكبر. ما شاء الله.
شاء الله. والذين اتخذوا الله الله، ما هذا الجمال. أحسنت يا شيخ. الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. سبحان الله. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، صوت قرآن. بارك الله في شبابك، ما شاء الله في عمرك وعملك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. نعرہ تکبیر، تاج تخت ختم نبوت، تاج تخت ختم نبوت، عصمت قرآن، صوت قرآن، پیری مدارت. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر.
أحسنت وأكملت وأجملت ما شاء الله. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. ما غرك بربك الكريم. الله أكبر. ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. الله ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. ما هذا الجمال، ما هذا الجمال يا شيخ. اللهم بارك. بارك الله. جزاك الله أحسن الجزاء. أي صورة ما شئت ركبك. الله ما شاء الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما. الله كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. الله ما شاء الله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. استغفر الله.
صدق الله العظيم. ما شاء الله.